لا، اسمح لي، هذا صوروا صوروا. لا، بحال هكا شدو، تيقول لك اسمح لي اسمح لي. مزيان يوسف، يوسف. كيف شتي الاقصاء ديال المنتخب الوطني المغربي اليوم؟ والكره هي هذه اخويا، فيها الربح وفيها الخسر، وهنيئا تنهنيو الاخوان ديالنا المصريين، الفريق الوطني المصري الشرعي، الشرعيه ديما رابعه، ديما رابعه. شد هذا، شد هذا. تقدر تقول لنا كيف شتي الاقصاء ديال المنتخب المغربي اليوم؟ كيف شتي الاقصاء ديال المنتخب المغربي اليوم؟ انت هذا شدو غير هكا، شد. الزهر ما كاينش. شد شد، غبقى، شد شد. كيف شتي الاقصاء ديال المنتخب المغربي اليوم؟ كيفاش؟ كيفاش شتي الاقصاء ديال المنتخب المغربي في هذه المقابله؟ ولا بقى فينا البصر ديالو، بقى فينا، مازال ما تخسر. شوفوا بعد هذه المقابله هذه. مازال ما تقصى صح. هاني باتي، هاني باتي. دابا ان شاء الله ها هي الله الله ينتهي. ها هي direct direct goal. ها هو ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. ها هي، ها هي عندنا. صوت الله واحد. عندي احساس مالك اصاحبي، هدف ان شاء الله دابا. هيا يلا ابو صوفه ان شاء الله. هذا كيجيبها الخزاق هذا مع الكورونيا. خويا، كيف شفتوا الاقصاء ديال المنتخب المغربي اليوم؟ انا مأسف معاهم، ما عندي حتى شي، ما الصراحه ما عجبوني. تبع لي. نور الدين، كيفاش شتي الاقصاء ديال المنتخب اليوم؟ واش نقول لك اخاي، انا هذه مده ما تفرجت في المنتخب الوطني المغربي، واليوم جيت باش نشوف. انا سمعت لان عندنا واحد المنتخب اللي مكون وساعه جبر سبعه ما مكون والو. انا شفت لان مثلا عندنا واحد السبعه هذاك جاو من السرحه، ومهم ما كانش فرجه بصراحه. كانت يعني قوه ديال المنتخب المصري كانت واضحه، المنتخب الوطني المغربي ضيع فرص يعني جد جد واضحه، وللاسف ان المغاربه دائما كنغادروا وحنا الاولى، كنتعطلوش عليهم بزاف. كيفاش شتي الاقصاء ديال المنتخب المغربي اليوم؟ المنتخب هو هذاك مسكين، دائما بحال كما كان، عمرو يفرحونا. خويا، كيفاش شتي الاقصاء ديال المنتخب اليوم؟ ما يستاهلوش يخسروا، ما يستاهلوش الخساره، ما يستاهلوهاش. شحال مصر ما لعبتش بحال المستوى باش تربح، ما تربحش الكاس، ما تربحوش مصر، ما تعرفش تلعب. لا، ما عندناش. شكرا. ممكن اخي تشوف الاقصاء؟ كيف شتي الاقصاء ديال المنتخب المغربي اليوم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. المقابله كانت في المستوى، وبالنسبه للدراري عرقوا وكانوا مزيانين والحمد لله، وتنتمنوا ان شاء الله في الدورات المقبله ان شاء الله يكون خير ان شاء الله للمنتخب الوطني. كيف شتي الاقصاء ديال المنتخب المغربي اليوم؟ ما كناش متوقعينه، ولكن اللي عطى الله هو هذا. لعبوا مزيان، لعبوا مزيان صراحه، لعبوا مزيان، ولكن اللي عطى الله هو هذا. انت اخويا؟ والله عطى الله هو هذا، لعبوا مزيان، ما عندنا ما نديرو، ما نديرو لهم والو. ايوا مره اخرى ان شاء الله، هادشي اللي كاين. Hermano, ¿has visto el partido? Vuestra opinión de la resultado de hoy, ¿cómo lo ves? ¿Cómo lo has visto? Bueno, han jugado muy bien, pero lo que pasa, falta un poco de suerte el Marruecos. Pero está bien, está bien. Gracias. Gracias.